بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي مشاهدي قناة الأثري الكبير، أهلا بكم في حلقة جديدة. النهاردة طبعا هنتكلم عن موضوع مهم جدا، عن شخصية هامة في تاريخ مصر القديمة، شخصية يمكن الناس كلها بتعرفها، العالم كله بيتكلم عنها، وهي الملكة نفرتيتي. طبعا الملكة نفرتيتي زي ما احنا عارفين كلنا، العالم كله بيسمع بالملكة نفرتيتي وعارف الملكة نفرتيتي. وطبعا من أهم الآثار بتاعتها الجزء العلوي اللي هو بالتاج اللي موجود في متحف برلين في ألمانيا، يعني أوروبا، أمريكا، مصر، كل العالم بيعرف الملكة نفرتيتي. الملكة نفرتيتي هي زوجة الملك أخناتون زي ما احنا عارفين، أو أمنحتب الرابع، اللي تولى الحكم بعد والده الملك أمنحتب الثالث. الملكة نفرتيتي يعني يمكن لو اتكلمنا عن أصلها، كتير من الآراء قيلت يعني أو اتقالت في أصل الملكة نفرتيتي. طبعا بعض الآراء ذكرت إن هي ربما تكون يعني مش مصرية، ربما تكون من دول آسيا أو من بلاد الشرق. وطبعا بيعتمدوا في ذلك على اسمها. احنا عارفين معنى كلمة نفرتيتي يعني الجميلة أتت أو الجميلة مقبلة. بيقولوا إن اسمها طبعا الجميلة أتت، يعني ده اسم مصري بالطبع. نفرتيتي اسم مصري قديم، لكن طبعا تسمت بهذا الاسم علشان هي جاية من مكان تاني، مثلا على سبيل المثال. وبعض الآراء بتقول إن هي ربما تكون ابنة للملك، كانت ابنة للملك أمنحتب الثالث، ويعني تزوجت من أخيها الملك أمنحتب الرابع. وده طبعا يعني رأي غير مقبول بعض الشيء. بعض الآراء بتقول إنه ربما تكون أميرة كانت موجودة في القصر الملكي وتزوجها الملك أخناتون حيث أعجب بها. وإحنا عارفين الملك أخناتون كان ملك متصوف متدين، وكان ما بتهموش الناحية السياسية كتير، كان يعني مش مشكلة بالنسبة له هي ابنة مين، فتزوجها لأن كان ملك متدين. واحنا عارفين الحركة الدينية بتاعته، واحنا اتكلمنا قبل كده عن الملك أخناتون وإن هو كان ملك متدين متصوف، يعني ما يهموش هي ابنة مين طالما هي كويسة بالنسبة له. بعض الأقوال بتقول إن هي ربما تكون ابنة الوزير آي، وده الأرجح، ربما يكون ده الرأي الأرجح، لأن احنا عارفين إن الملكة نفرتيتي طبعا بالطبع من خلال دراستنا لتاريخ الملكة نفرتيتي عرفنا إن هي يعني ربما تكون فعلا مصرية. يعني أنا من أصحاب الرأي ربما تكون هي ابنة آي. على أي الأحوال هي ملكة مصرية زوجة الملك أخناتون، وطبعا اللي لعبت دور كبير في مصر القديمة في الحقيقة، وكانت شخصية يعني معروفة جدا جدا جدا. والحقيقة أن هي ساعدت زوجها بغض النظر عن أن أخناتون كان ينادي أو ما إلى ذلك، أو صاحب حركة دينية كبيرة أو فيلسوف كبير، أن هي كانت في الحقيقة واقفة جنبه. وده مثال جميل جدا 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 لوقوف السيدة بجوار زوجها. احنا شفنا الملكة نفرتيتي بدأت تظهر أو بدأت تاريخها يظهر منذ أن تولى زوجها العرش وهو الملك أخناتون. الملك أخناتون تولى في الأول الملك شريكا لوالده الملك أمنحتب الثالث، وأخناتون كان اسمه أمنحتب الرابع، وكان موجود في طيبة الأقصر. تزوج من الملكة نفرتيتي هناك، واشترك مع والده في الحكم لبضعة سنوات في الأول. ودي كانت عادة ملوك الدولة الحديثة، إن هم كانوا بيشركوا أحد أبنائهم الكبار أو الوريث، يشركوه في الحكم عندما يتقدم الملك في السن. واحنا عارفين الملك أمنحتب الثالث أبو الملك أخناتون كان تقدم في السن، وكان في أواخر عصره يعني رجل كبير انصرف إلى الملذات وما إلى ذلك. لكن الحقيقة أن تاريخه كان تاريخ مشرف، وطبعا صنع امبراطورية مترامية الأطراف الملك أمنحتب الثالث في الحقيقة. لكن أشرك معه ابنه الملك أخناتون أو أمنحتب الرابع في الحكم في أواخر عصره. وطبعا كان أخناتون في الأقصر. عندما توفى الملك أمنحتب الثالث وبدأ أخناتون يدعو إلى الدين الجديد، احنا شفنا بدأت المشاكل معه في طيبة اللي كانت عاصمة مصر آنذاك، وكان القصر الملكي للأسرة 18 فيها، لأن احنا عارفين أن أخناتون
ونفرتيتي ينتمون إلى الأسرة 18 في الدولة الحديثة، ما يقرب من 1400 سنة قبل الميلاد. طبعا عندما بدأ الملك أخناتون يدعو للدين الجديد، واحنا عارفين الملك أخناتون هو أول ملك مصري قديم يدعو لعبادة الإله الواحد، وآراء كتير طبعا قيلت وإزاي الملك أخناتون يعمل كده ويرفض كل الآلهة، لأن احنا عارفين في مصر القديمة كان هناك تعدد للآلهة، كان كل حاجة في حياة المصريين القدماء إله أو إلهة، كل شيء في حياتهم له إله أو إله، إلا الملك أخناتون عندما جاء رفض كل عبادة الآلهة وخاصة آمون، وطبعا قال إن للكون إله واحد وهو الإله آتون، وصوره كقرص شمس بيمد إيديه إلى الأرض ويبعث الخير والنماء والزروع، ويعني يعطي الخير للأرض كي يعني تنمو بما عليها من زروع وبشر وحيوانات وما إلى ذلك. طبعا الملك أخناتون بعد دعوته وصادف بالطبع مشاكل دينية كتير، وبدأ الكهنة وخاصة كهنة آمون في محاربته، وطبعا استقر به الأمر في النهاية إلى مغادرة الأقصر طيبة، واختار مكان في شمال الصعيد في البر الشرقي من محافظة المنيا الآن، وهي منطقة تسمى تل العمارنة، ولا زالت تسمى تل العمارنة لحد الآن، وبنى فيها العاصمة الجديدة. دور الملكة نفرتيتي في هذا الوقت إن هي كانت تساعد زوجها وآمنت به وبدعوته بالطبع، وكانت واقفة معاه. وطبعا عندما أراد أن يبني العاصمة ويتحرك رفضت والدته الملكة تي التحرك معه، لكن الملكة نفرتيتي أيدته وطبعا غادرت معه مدينة الأقصر. بالطبع أن الملكة نفرتيتي بدأت شهرتها من هذا الوقت. كانت للملكة نفرتيتي في الحقيقة سطوة كبيرة، وكانت شخصيتها كبيرة جدا، وكانت جميلة حتى من اسمها، يعني اسم نفرتيتي يعني الجميلة أتت أو الجميلة مقبلة. وإحنا شفنا بعض الآثار للملكة نفرتيتي والملك أخناتون، وخاصة في منطقة تل العمارنة بالطبع. تحركت الملكة نفرتيتي مع زوجها وأصبح شأنها كبير في العاصمة الجديدة وهي عاصمة تل العمارنة. كانت مصر تحكم من هناك من منطقة تل العمارنة. أصبح للملكة نفرتيتي شأن كبير، حيث أنها يعني سيدة القصر، هي الملكة الوحيدة الآن، لأن كل عائلة الملك أخناتون والدته أو أخواته البنات كانوا متواجدين في الأقصر، لم يغادروا في الأول، فكانت الملكة نفرتيتي هي وحدها، هي وبناتها هي اللي تحركوا مع الملك أخناتون، بالطبع مع كل مؤيد الملك أخناتون ورجال البلاط ورجال الجيش، وكل طبعا العاصمة تحركت معظمها من طيبة إلى منطقة تل العمارنة. حقيقة الملكة نفرتيتي تاريخها مع الملك أخناتون تاريخ مشرف جدا، كانت واقفة جنبه وكانت تمده بالمشورة وكان لها شورى كبيرة. لكن طبعا بعض الناس أو المؤرخين بيقولوا أن تاريخ الملك أخناتون كان تاريخ ضعيف بعض الشيء في الناحية السياسية، لأنه ملك متصوف انتبه إلى الناحية الدينية وأهمل الشؤون الخارجية. يمكن بعد انتقاله بحوالي 6 أو 7 سنوات بدأت المشاكل تدب في مصر وطبعا بلاد الشرق، وشفنا أن الرسل جات من بلاد الشرق يعني تناشد الملك أخناتون التدخل هناك، حيث أنه أهمل، لأن احنا عارفين أن مصر كانت أيامها يعني حدود مصر إلى يمكن منطقة غرب العراق، يعني كل بلاد الشام، كل المنطقة دي الشرقية كلها كانت تحت حكم مصر، وكان الحكام هناك يدينون بالولاء للحكام المصريين أو تبع الحاكم المصري. فبالطبع أن بدأت أمور مصر هناك تتقوض بعض الشيء. بدأت الملكة نفرتيتي تحث زوجها على الانتباه للناحية السياسية، وأن هو يهتم ويرسل بعض الحملات لتأمين حدود مصر في الناحية الشرقية، حيث أن بعض الولاة هناك أو بعض الأمراء استقالوا عن الحكم المصري، وطبعا بدأوا ما يقدموش الولاء للملك المصري ويستقلوا بالممالك بتاعتهم، حتى أن بعض الرسل جم وطبعا لكن الملكة نفرتيتي لم تفلح في إقناع زوجها، فبدأوا هؤلاء الرسل بدأوا يتجهوا للملكة تي في مدينة طيبة اللي هي والدة الملك أخناتون وزوجة الملك أمنحتب الثالث. بدأوا يتجهوا إلى الملكة تي، وشفنا أن الملكة تي في هذا الوقت تحركت من مدينة الأقصر
وذهبت إلى منطقة تل العمرنة. بعد ما جاءت الملكة تي إلى منطقة تل العمرنة وقعدت تحض الملك أخناتون، هناك حدثت خلافات. يمكن حياة الملكة نفرتيتي مع الملك أخناتون كانت مستقرة تماما، واحنا ما شفناش أي مشاكل من خلال دراستنا لتاريخ مصر القديمة أو تاريخ هذه الفترة. ما شفناش أي مشكلة كانت بين الملك أخناتون والملكة نفرتيتي إلا عند حضور الملكة تي. لحد دلوقتي احنا مش عارفين الأسباب بالظبط إيه، لكن شفنا منذ حضور الملكة تي إلى منطقة تل العمرنة وشفنا ان حدث انفصال بين الملكة نفرتيتي والملك أخناتون، رغم ان كان هناك ترابط وثيق بينهما. واحنا عارفين ان الملكة نفرتيتي كانت واقفة جنب الملك أخناتون وقفة كبيرة جدا وصدقت دعوته وكانت بتأيده فعلا. احنا شفنا الملكة نفرتيتي على كتير من اللوحات، منها الموجود في كل مكان وخاصة المتحف المصري، ان هي تتعبد الهه الجديد المعبود اتون اللي كان طبعا ينادي له. وطبعا شفنا الملكة نفرتيتي معاه جنبا الى جنب، يعني لم تتخلى عنه، ما تركتهوش خالص وكانت واقفه معاه. لكن حدث الخلاف لما انا قلت بين الملك أخناتون ونفرتيتي منذ حضور الملكة تي. يمكن الملكة تي جت عشان تحمس الملك أخناتون للاهتمام بالمنطقة الشرقية وإرسال بعض الحملات، وده نجحت فيه فعلا. يمكن أخناتون بعد كده بدأ يهتم بعض الشيء بالناحية الشرقية بعض الشيء شوية، لكن شفنا إن هناك خلاف حدث بين الملكة نفرتيتي والملك أخناتون، حتى إن كل واحد بدأ يعيش في قصر بمفرده. الملك أخناتون قعد في القصر الرئيسي، وشفنا بعد كده الملكة نفرتيتي ذهبت إلى قصر آخر، واستمر الحال بينهم أو الانفصال بينهم. ويمكن الملكة تي كانت موجودة في القصر الرئيسي، وشفنا إن الانفصال بينهم قعد لحد يمكن نهاية عصر الملك أخناتون. لكن شفنا إن الملك أخناتون محى اسم الملكة نفرتيتي من كتير من الآثار اللي كانت معاه في تل العمرنة، لكن الملكة نفرتيتي ما عملتش كده. يعني شفناها في المكان اللي هي فيه ما كانتش تمحو اسم الملك أخناتون. ده إن دل يدل على إن كانت لا تزال على علاقة به رغم انفصالهم، يعني رغم انفصالهم من بعض. لكن هل هذا الانفصال كانت سببه الملكة تي؟ احنا لحد دلوقتي مش متأكدين تماما ايه اللي حصل، لان تنقصنا الأدلة، لان دي يمكن امور شخصية ما تمش الكتابة فيها. لان احنا عارفين ان تاريخ مصر احنا بنعرفه من الكتابات، احنا بنعرفه من التسجيل او التدوين. يعني المصريين القدماء زي ما انا قلت كانوا بيدونوا كل حاجة عن حياتهم، كل حاجة، على لوحات، على بردي، على اواني، على جدران المعابد، على المقابر، على كل حاجة. لكن في هذا الشأن احنا لحد دلوقتي يعني بينقصنا الدليل ان ايه اللي حصل بالظبط او ايه اللي تم بالظبط بينهم. لكن طبعا بالطبع لا ننكر ان الملك أخناتون انفصل تماما من الملكة نفرتيتي، وكان كل واحد عايش في قصر بتاعه إلى أن مات الملك أخناتون. طبعا الملك أخناتون مات وبعديه أيضا توفت الملكة نفرتيتي. لكن لو حبينا نتكلم عن تاريخ نفرتيتي فعلا كان تاريخ مشرف جدا زي ما أنا قلت. يمكن ده تاريخها ملخص مع زوجها الملك أخناتون، لكن في الحقيقة تعتبر من أشهر الملكات في مصر القديمة. نفرتيتي ما حكمتش البلاد زي الملكة حتشبسوت، لكن ما حكمتش زي حتشبسوت، لكن كانت زوجة الملك أخناتون، كانت زوجة ملك ولم تحكم، كانت زوجة الملك أخناتون، لكن كانت ليها يد كبيرة في تطوير الدولة آنذاك، وكان ليها يد كبيرة في التحرك من مدينة الأقصر إلى تل العمرنة العاصمة الجديدة، وهي التي كانت تشرف على ذلك، وكانت تشرف على منطقة تل العمرنة أو العاصمة الجديدة. يعني حقيقة أن تاريخها مع الملك أخناتون كان تاريخ كبير جدا جدا ومشرف جدا جدا. لكن ايه الخلاف اللي حصل بينها وبين الملك أخناتون احنا لحد دلوقتي ما نعرفش او ينقصنا الدليل بالظبط. لكن هناك حدث خلاف، والدليل على ذلك زي ما انا قلت الانفصال. كانت نفرتيتي طبعا انجبت من الملك أخناتون يعني يمكن 6 بنات،
لما كانوا في الأقصر ما كانش ليه غير ابنة واحدة. بعد كده طبعا توالت البنات، منهم طبعا مكت أتون، منهم مريت أتون وعنخ إن أتون وما إلى ذلك. لكن بعد كده نفرتيتي لم تنجب أبناء ذكور من الملك أخناتون. وطبعا احنا عارفين في رأي يقول ان ربما توت عنخ آمون هو ابن الملك أخناتون، لكن من زوجة ثانوية وهي كيا كما نعلم. لكن طبعا احنا في تاريخ الملكة نفرتيتي ما شفناش حد او ما تكلمتش عن او لم يذكر احد ان يتكلم عن كيا هذه. لكن طبعا تاريخ الملكة نفرتيتي زي ما أنا قلت كان مع الملك أخناتون تاريخ كبير جدا جدا جدا، وطبعا كانت مؤيداه وهي أمنت بدعوته في البداية زي ما احنا عارفين، وهي اللي أيدته. يمكن يكون الخلاف بينها ما بين الملكة تي زي ما احنا قلنا لما راحت الملكة تي تل العمارنة، يمكن يكون بسبب الدعوة الدينية، لأن لما الملكة تي ذهبت إلى تل العمارنة علشان تخلي أخناتون يهتم بالشؤون السياسية وما إلى ذلك، شفناها أن يعني كانت عايزة تثني أخناتون عن دعوته الدينية وتقول له طبعا يعني يرجع إلى عبادة آمون مرة أخرى وما إلى ذلك. ربما تكون نفرتيتي اعتبرت أن هذا تدخلا، خاصة أن نفرتيتي كانت مؤيدة الملك أخناتون في هذه الدعوة وهي اللي وقفت معاه وتحركت معاه. ربما يكون هذا هو وجهة الخلاف بين الملكة نفرتيتي والملكة تي والدة الملك أخناتون. فعشان كده شفنا لأن الملكة نفرتيتي اعتبرت ان ده تدخل من الملكة تي في الدعوة الجديدة اللي بدأت لها سنوات طويلة طبعا وما إلى ذلك. فربما يكون بدأ الخلاف كما نعلم بينها ما بين الملكة تي إلى أن يعني وصل الخلاف إلى الانفراد، لحد طبعا عاش أخناتون مع إحدى بناته والملكة نفرتيتي مع الباقي، وشفناهم استمر الوضع ده لحد ما توفوا. لكن بالطبع ان تاريخ الملكة نفرتيتي مشهورة جدا في العالم كله، العالم كله يعلم من هي الملكة نفرتيتي بالطبع، من الملكات اللي خدوا شهرة في تاريخ مصر القديمة كله. يعني احنا حبينا ندي فكرة عن شخصية هامة في تاريخ مصر القديمة وهي الملكة نفرتيتي، والتي تعني الجميلة أتت.